السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا مع réparation يعني appareil d'engin يعني تاع les boutons تاع accélérateur, programme et toutes les touches. Voilà, على ما اظن هذه lever. Voilà, احنا عندنا مشاكل هنا يعني في المقاومات كما راكم تشوفوا، نعاودوهم يعني باذن الله ورايحة تنجح l'appareil. Voilà, عندنا, voilà, عندنا les diodes هادو هما المقاومات، عندنا les transistors deux هادو راح نعاودوهم. Voilà, ونجو لهنا عندنا المقاومات هادو les touches. Voilà, لو اللي عنده problème فيهم ولا احنا رانا هنا يعني في ولاية بومرداس غير يتصل وراح نسلكوه يعني ان شاء الله، راح نخدمو له يعني l'appareil تاعو de programme l'afficheur. Voilà. انا donc ما عنديش la pièce تاعها يعني راح ن démonter وما نجيب لها يعني la pièce تاعها اللي خصتها، ويعني راح ننجحوها ان شاء الله. وبلا ما يعني وين تخمو وين تخدموهم ولا، انا هنا في بومرداس يعني اي حاجه الكترونيه انا نخدموها يعني مهما كانت، يعني les cartes mères تاع climatiseur، تاع les machines industrielles، وزن نعاودها تاع les machines industrielles اللي عنده problème usine ولا، يعني رانا هنا في électronique و plus يعني نخدمو كلش les cartes تاع machine à laver، يعني حاجه اللي كانت فيها électronique هكذا يعني رانا spécialiste فيها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. استفسار ولا يعني هو رقم الهاتف يعني في العنوان تاع اليوتيوب، او نعاود لكم 0772 10 11 و90 او 07 72 10 11 90. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونحن في خدمتكم. السلام عليكم. يعني وعندنا يعني عندنا كلش باش عندنا دار الشغل باش نحو، عندنا يعني باش ما نخدمو، عندنا يعني التمام، عندنا la machine تاع شو، عندنا كلش يعني. ومرحبا بكم في اي وقت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.